هيحصل لك ايه لو بقيت كابيبار يوم واحد؟ اول ما مامتك تولدك هتنزل قد فشفوشه، ومامتك ساعتها مش هتكون فاهمه انت مين وابن مين، لان جسمك شبه الخنزير ودماغك اللي قد الوشره دي تشبه لدماغ القوارض. بس ماما هتحبك قوي وهترضعك يجي 6 مرات في اليوم، ولو ما لقيتش ماما ممكن ترضع من اي بهيمه معديه في السكه. وبعد سنه تكون كبرت وبتقرر تسيب بابا وماما عشان تكتشف مواهبك الجباره، وبتعرف انك اجتماعي جدا وما بتحبش المشاكل خالص، لدرجه انك بتصاحب كل الحيوانات المفترسه وبتحب قوي تقعد معاهم. انت تقرب لحد من عيله ابو عبيطه ولا يهمك يا باشا، انت كمان ممكن تستغل مستر تمساح وتركبه عادي. ده غير كمان ان لو صحابك المفترسين خانوك بتقدر تتجمد عشان تبان قدامهم كانك حجر. بتعضني فين يا ابن الوسط؟ والغريبه انك بتنام على نفسك طول الوقت. انت تقرب للكسلان اللي بيتفرج علينا. واخيرا كبرت وبقيت راجل قد الدنيا وخلاص مش قادر عاوز تتجوز، فتنقي الكبياره اللي شبه. ولكن في كام واحد تاني هيموتوا عليها، وعشان انت ما بتحبش المشاكل فهتقعدوا تزقوا في بعض، وعشان انت رجوله هتكسب العركة. ولكن هتكتشف كائن اسمه الإنسان، والكائن ده بيهدد حياتكم بالانقراض رغم إن عددكم كبير. أبو أمك بقى